Arkadaşım, canım feda. Dağıtıp atmanın herkesin yüzünde bir. Efe biraz gel. وين مقعدك ريماسو؟ مدرسة باي؟ سايلة المدرسة باي. شوفوا يا جماعة، هاي الشجرة طبت لما صارت العاصفة هون بعنتاب. اوف، طلعت الشموسة ما شاء الله. صباح الخير يا أحلى متابعين، كيفكن؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. اليوم رموسة في عندها حفلة بالمدرسة، وفيقناها بكير عشان تجهز حالها، تسوي لها تسريحة بشعراتها. رموسة دوري شوفي لنا التسريحة يا عيني، داري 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 داري، يا سلام شو حلوة. هاي هيك تقريبا شوي خلصت، لسه ضل بس التنورة. لبست التنورة رموسة، اللباس أحمر بأحمر. يا عيني شو حلو رموسة ما شاء الله. إيه صحصحي رموسة، هلا بدك تروحي ترقصي بالحفلة وانتي نايمة. شوفونا، شوفين الخاتم رموسة، فرجيني. يا عيني شو حلو. اكتبوا لنا رأيكم بالتعليقات، شو رأيكم ب طقم رموسة. دوري ريماسو بالتنورة. إيه شو هالدورة هاي البطيئة؟ لساتها ما أنا مصحصحة رموسة. وهلأ خليكن معنا لتشوفوا كل أجواء الحفلة أول بأول. ما تنسوا تحطوا لنا like واشتركوا بالقناة، فعلوا لنا زر الجرس يوصلكم كل شيء جديد. و bye bye. اوه هلا هيك خلصنا وطالعين على مدرسة رموسة مشان الحفلة. ضلها تقريبا نص ساعة وتبلش. على حظها يا حرام، صار الدنيا مطر كتير وصار البرد شوي. لبستها الشاكيت، اشترينا لها شوية أكلات مشان تروق ويروح عندها التوتر. طلع علي رموسة، متحمسة؟ شوفوا يا guys، هلا الولاد عم يتمرنوا، الاستاذ عم يمرنهم ويعطيهم كل واحد مكانه ويشجعهم شوي. شوفوا يا جماعة، هلا ريماسو بدها تحكي النص. برافو رموسة، كنتي كتير كتير حلوة. Hasan. Hasan nerede? Emir. Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece saklıyor onu İngilizce. Çok güzel, aynı anda çok yüce, tam bir kara pembe. Tatlıdır şeker. Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece saklıyor onu iki hece. Çok güzel, aynı anda çok yüce. Can verir çiçek gibi o solmuyor. Değil, değil, değilse bilmecem. Anne, tabii kanatları yok uçmuyor güneş gibi. Sıcak ama o yakmıyor çiçek değil. Çiçek gibi o solmuyor melek değil. Bu bilmece tek anneci anne. يا عمري رموسة. رموسة كنتي مثل الأميرة على المسرح ما شاء الله. عجبتك؟ İstedim ki sokakta asıl suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Gider havaiyle selamlarım sanırım. Okul yolunda gördüğüm beni. Karınca yetmişim küçük ama içimdeki kıpırtıyım. Biraz neşe katıp büyüklere seviyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Seviyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Ölmez. يا عمري أنا، شوفوا الميدالية ما أحلاها، ما شاء الله بتجنن رموسة. إن شاء الله هيك على طول أشوفك بأعلى المراتب يا ريماسة. وهلا خلصنا ورايحين على البيت، البنات عم يلبسوا. شوفوا الميدالية والله كتير كتير حلوة. يلا رموسة النوسة يلا خلصوا مشان نطلع برا مع بعض. Çocuk güzel çeker. Tamam. Tamam. هاي خلصنا ورايحين. النوسة حلوة الحفلة؟ هلا خلصنا ريماس. هاي رموسة شافت حيدر. وهاد صفة لريماس وفاضي. وين مقعدك ريماسو؟ هون مقعد ريماسو. متوسخ اليوم. يلا مشوا على البيت، شوفوا ما أحلى. مبسوطة ريماسو؟ رموسة كتير مبسوطة. ساوي للمدرسة bye، ساوي للمدرسة bye. الرموسة لأنه نجحت بدها بوظة، حدا ياكل بوظة بهالبرد. شوفوا يا جماعة الدنيا مطر، ها شوفوا الغيوم هنيك، الدنيا مطر وهي بدها بوظة. ما بنحسن نحكي معاها ولا حرف لأنه ناجحة. هاي كمان أنوسة عم تاكل بوظة. يا خيتو النجاح غير، صح ريماسة؟ المتفوقين غير. يا عيني إن شاء الله على طول شوفك من المتفوقين ريموسة. شوفوا يا جماعة هاي الشجرة طبت لما صارت العاصفة هون بعنتاب من شغلة أسبوع 10 أيام. شوفوا سبحان الله، شوفوا ما أكبرها. رغم هيك طبت لأنه العواصف كانت كتير كتير قوية. يا عيني على الربيع ما شاء الله. ما طلع هاي الشجرة. ايه ماما، شلون الجو يا بنات؟ حلو كتير الجو حلو. طلع طلع العواصف. تلعبوا بالألعاب؟ ايه تمام، ناجحة، ما فينا نقول إلا لا، يعني مستحيل نقول لا. اطلعوا. هي منيح ما فيها حدا، فاضية. تعي رموسة يلا لعبي. يعني الجو كتير عن جد بجنن، هدوء غير شكل. يا فرحة ما تمت، جرحانات كتير مي. خلص خلص بلاها، لا توسخي حالك ريماسو. تعالي تعالي، شوفوا شوفوا على ريماس. ممنوعة الا لا، بس مو هيك توسخ حالها. انتبهي أنوسة ها، لا تكون كمان وسخة ها، لا تنزلي فيها توسخي حالك. لا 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 وسخة لا. يا عيني على الناجحين، يا عيني على انت اليوم الام؟ مو لهالدرجة بقى. ايه وإذا نجحتي يعني تصير الام، مو لهالدرجة يعني. طلعوا طلعوا على الأنوسة وهي متعربشة. واقفة لحالك. اوه بطلة بطلة أنوسة. اوف طلعت الشموسة ما شاء الله. لا تطبوا ها، انتبهوا. أحلى شيء إنه الحديقة فاضية ما فيها حدا، ياخذوا راحتهم. سمعاني صوت العصافير ما شاء الله، عن جد بعد هالمطرة الجو صار بجنن ما شاء الله. هلا صح بدنا نروح نجيب قيسو من بيت عمه، من بيت أهله لحيدر، خليناه هنيك عشان ما يفضحنا بالحفلة لأنه رزيل كتير كتير. يلا يلا مشوا، يلا ماما حاج نروح نجيب قيسو. أنا رايحة بدي حدا ما بيلحقني. يلا. بعد ما رجعنا على البيت وأنا من أوائل. فرجينا رموسة صورتك، خليكي خليكي أنا بقربها، خليكي. شوفوا يا جماعة صورة ريماسو، شيلي إيدك. أيوة هاي الأستاذ صورها إياها بالمدرسة، كتير حلوة رموسة. أنا كتير كتير انبسطت، واكتبوا لنا رأيكم شو، اكتبوا لنا بالتعليقات شو رأيكم برقصات ريماسو والنص يلي قالته. هو كان صوتها شوي واطي، كانت متلبكة، يلا معلش. بس الرقصة كانت كتير، كنت خجلانة، يلا معلش، لأنه كان في كتير يعني هيك أهالي الأطفال باركين وهيك شي عن جد بخلي الواحد يخجل ويتلبك. بس الحمد لله ما خربطت لا بالنص ولا بالرقصة، كانت كتير كتير حلوة رموسة. بس رقصة آخرها خربطت فيها، استعجلت شوي قبل رفقاتها. ايه بس ماما هذا قال هيك، احنا اول شي سوي هيك، انا بلشت بالثاني هيك. ايه خربطت بالرقصة الأولى والثانية، يلا ما في مشكلة ماما. إذا وصلتوا معنا لنهاية الفيديو ما تنسوا تحطوا لنا like واشتركوا بالقناة وفعلوا لنا زر الجرس لحتى يصلكم كل شيء جديد.